لا تبارك الله إلهنا كل حين الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. المجد لك يا إلهنا ورجاءنا، المجد لك أيها الملك السماوي المعزي روح الحق الحاضر في كل مكان المالئ الكل كنز الصالحات ورازق الحياة. هلما واسكن فينا وطهرنا من كل دنس وخلص أيها الصالح نفوسنا. قدوسنا الله، قدوسنا القوي، قدوسنا الذي لا يموت ارحمنا. قدوسنا الله، قدوس القوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوسنا الله، قدوسنا القوي، قدوسنا الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. يا رب اغفر خطايانا، يا سيد تجاوز عن سيئاتنا، يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا. من أجل اسمك يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. هلموا نسجد ونركع لملكنا وإلهنا. هلموا نسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا. هلموا نسجد ونركع للمسيح، هذا هو ملكنا وإلهنا. لما دعوت استجبت لي يا إله بري، في الحزن فرجت عني. ترأف علي واستمع إلى صلاتي. يا بني البشر، إلى متى أنتم ثقلو القلوب؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ فاعلموا أن الرب قد عظم باره. الرب يستمع لي حينما أصرخ إليه. اغضبوا ولا تخطئوا، والذي تقولونه في قلوبكم تندموا عليه في مضاجعكم. قربوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخيرات؟ قد ارتسم علينا نور وجهك يا رب، منحت قلبي سرورا. من نتاج الحنطة والخمر والزيت شبعوا، فبالسلام أرقد وأنام، لأنك أنت يا رب أسكنتني لوحدي على الرجاء. يا رب لا توبخني بغضبك ولا تؤدبني بسخطك. ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت، ونفسي أيضا قد ارتعبت جدا. وأنت يا رب فإلى متى؟ عد يا رب نجي نفسي وخلصني نظرا لرحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكرك، وهل في الجحيم من يعترف لك؟ قد تعبت من تنهدي، أغسل في كل ليلة سريري، وبدموعي أبلل فراشي. تعكرت من الغيظ عيناي، غدوت هرما تجاه أعدائي. أبعدوا عني يا جميع فاعلي الإثم، فإن الرب قد سمع صوت بكائي. سمع الرب تضرعي، قبل الرب صلاتي. فليخزى جميع أعدائي ويضطربوا، ليرتدوا إلى الوراء وليخزوا كل الخزي عاجلا. إلى متى يا رب تنساني؟ أإلى الأبد؟ إلى متى تواري وجهك عني؟
إلى متى أفكر في نفسي وأتوجع في قلبي نهارا وليلا؟ إلى متى يترفع عدوي علي؟ انظر واستمع لي أيها الرب إلهي، أنر عيني لئلا أنام نومة الموت، لئلا يقول عدوي قد قويت عليه، ويبتهج محزني إذا أنا زللت. أما أنا فعلى رحمتك توكلت، قلبي يبتهج بخلاصك. أرتل للرب المحسن إلي وأسبح لإسم الرب المتعالي. انظر واستمع لي أيها الرب إلهي، أنر عيني لئلا أنام نومة الموت، لئلا يقول عدوي قد قويت علي. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. إليك يا رب رفعت نفسي، إلهي عليك توكلت، فلا أخزى إلى الأبد، ولا يتضاحك علي أعدائي. فإن جميع الذين ينتظرونك لا يخزون، ليخزى الذين يأثمون بلا سبب. عرفني يا رب طرقك وعلمني سبلك، اهدني إلى حقك وعلمني، فإنك أنت هو الله مخلصي، وإياك انتظرت النهار كله. اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك، فإنها منذ الأزل. خطايا شبابي وجهلي لا تذكرها، بل من أجل صلاحك يا رب اذكرني بحسب رحمتك. أرب صالح ومستقيم، لذلك يضع ناموسا للخاطئين في الطريق، يهدي الودعاء بالعدل، يعلم الودعاء طريقهم. طرق الرب كلها رحمة وحق لمن يطلبون عهده وشهاداته. من أجل اسمك يا رب اغفر خطيئتي، فإنها كبيرة. من هو الإنسان الذي يخاف الرب؟ فإنه يضع له ناموسا في الطريق الذي اختاره. نفسه تقيم في الخيرات، ونسله يرث الأرض. الرب سور للذين يخافونه، ولهم يكشف عهده. عيناي إلى الرب في كل حين، لأنه يجتذب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني، فإني وحيد ومسكين. أحزان قلبي تفاقمت، فأخرجني من شدائدي. انظر إلى مذلتي وتعبي، واغفر جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي، فقد كثروا وأبغضوني بغضا جائرا. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى، فإني عليك توكلت. الأبرياء والمستقيمون التصقوا بي، لأني إياك انتظرت يا رب. اللهم افتدي إسرائيل من جميع أحزانه. عليك يا رب توكلت، فلا أخزى إلى الأبد. بعدلك نجني وأنقذني، أمل إلي أذنك أنقذني سريعا. كن لي إلها ناصرا وبيت ملجأ لتخلصني، فإنك أنت قوتي وملجئي، ومن أجل اسمك تهديني وتعولني. أنت تخرجني من هذا الفخ الذي أخفوه لي، لأنك أنت يا رب هو ناصري. في يديك أستودع روحي، ولقد افتديتني أيها الرب إله الحق. أنت أبغضت الذين يحتفظون بالأباطيل مجانا، أما أنا فعلى الرب توكلت. أنا أفرح وأتهلل برحمتك، لأنك نظرت إلى بؤسي وخلصت من الشدائد نفسي، ولم تحبسني في أيدي الأعداء. أنت أقمت في السعة رجلي. ارحمني يا رب، فإني حزين، انزعجت من الغيظ عيني ونفسي وأحشائي، لأن حياتي قد فنيت بالأوجاع وأعوامي بالزفرات. ضعفت من البؤس قوتي واضطربت عظامي، صرت عارا لدى جميع أعدائي، وأي عار لجيراني، وفزعا لمعارفي، والذين رأوني خارجا هربوا مني. نسيت كميت من القلب، صرت كالإناء الضائع. سمعت المذمة من كثيرين ممن يسكنون حولي، عند اجتماعهم جميعا علي تآمروا على أخذ نفسي. أما أنا فعليك توكلت يا رب. قلت إنك أنت إلهي، في يديك نصيبي. نجني من يد أعدائي والمضطهدين.
أضيء بوجهك على عبدك وخلصني برحمتك يا رب لا أخزى، فإني دعوتك ليخزى الكفرة وليهبطوا إلى الجحيم، لتخرس الشفاه الغاشة الناطقة بالإثم على الصديق بكبرياء واحتقار. يا لغزارة صلاحك الذي ذخرته للذين يخافونك يا رب، وأتممته للمتكلين عليك تجاه بني البشر. إنك تسترهم بستر وجهك من مشاغبة الناس، تضللهم في مظلة من ألسنة المخاصمين. تبارك الرب الذي جعل رحمته مدينة حصينة تثير الإعجاب. أنا قلت في ذهولي إني نبثت من أمام عينيك، لذلك استمعت إلى صوت تضرعي حينما صرخت إليك. أحب الرب يا جميع أبراره، لأن الرب يبتغي الحق ويجازي الذين يعملون الكبرياء بإفراط. تشجعوا ولتتشدد قلوبكم يا جميع المتكلين على الرب. الساكن في عون العلي في ستر إله السماء يقيم، يقول للرب أنت ناصري وملجئي، إلهي عليه أتوكل، لأنه ينجيك من فخ الصيادين ومن كل قول مزعج. بمنكبيه يظللك وتحت أجنحته تلتجئ. بسلاح يحطك حقه فلا تخشى من هول الليل، ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسري في الظلام، ولا من وقعة وشيطان تصادفه عند الظهيرة. ألوف يسقطون عن يسارك وربوات عن يمينك، ولا أحد منهم يدنو إليك، بل ترى بعينيك وتعاين مجازات الخطأ. لأنك أنت يا رب هو رجائي، أنت جعلت العلي ملجأ لك، فلا يداهمك شر ولا تدنو ضربة من مسكنك. لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في جميع طرقك، على الأيدي يحملونك لئلا تصدم بحجر رجلك. فتطأ الأفعى والثعبان وتدوس الأسد والتنين، لأنه علي اتكل فأنجيه وأستره، لأنه عرف اسمي. يصرخ إلي فأستجيب له، معه أنا في الضيق فأنقذه وأمجده من طول الأيام، أشبعه وأريه خلاصي. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. معنا هو الله، فاعلموا أيها الأمم وانهزموا، لأن الله معنا. اسمعوا إلى أقاصي الأرض، أن الله معنا. أيها الأقوياء انغلبوا، لأن الله معنا. لأنكم وإن قويتم فستنغلبون أيضا، لأن الله معنا. وأي رأي افتكرتم به يلاشيه الرب، لأن الله معنا. قول قلتموه لا يثبت فيكم، لأن الله معنا. أما خوفكم فلا نتقيه ولا نتزعزع له، لأن الله معنا. والرب إلهنا هو الذي نقدسه، ويكون لنا خوفا، لأن الله معنا. وإن كنت عليه متوكلا كان هو لتقديسا، لأن الله معنا. فسأكون عليه معولا فأخلص به، لأن الله معنا. هانذا والأولاد الذين أعطانيهم الله، لأن الله معنا. إن الشعب السالك في الظلمة قد أبصر نورا عظيما، لأن الله معنا. أيها السكان في بلد الموت وظلمته، نور يشرق عليكم، لأن الله معنا. لأنه قد ولي
صبي وابنا اعطينا لان الله معنا. وهو الذي رياسته على عاتقه لان الله معنا. وسلامه ليس له حد لان الله معنا. ويدعى اسمه رسول الرأي العظيم لان الله معنا. مشيرا عجيبا لان الله معنا. الها قويا مسلطا رئيس السلام لان الله معنا. ابا الدهر الاتي لان الله معنا. المجد للاب والابن والروح القدوس لان الله معنا. الان وكل اوان والى دهر الداهرين امين لان الله معنا. معنا هو الله فاعلموا ايها الامم وانهزموا لان الله معنا. اذ قد عبرت النهار اشكرك يا رب واسالك ان تهب لي العشيه مع ليلتي بغير خطيئه يا مخلص وخلصني. المجد للاب والابن والروح القدس. اذ قد عبرت النهار امجدك ايها السيد وأطلب منك يا مخلص أن تمنحني العشية مع الليلة غير مشككة وخلصني. الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. إذ قد عبرت النهار أسبحك يا قدوس وأطلب منك أن تهب لي العشية مع الليلة غير مختالة يا مخلص وخلصني. إن طبيعة الشيروبيم غير المتجسدة تمجدك بتسبيح عادمة السكون. والسيرافيم الحيوانات ذوات الستة الأجنحة يعلونك بأصوات لا تفتر. وجنود الملائكة كلهم يسبحونك بتهليلات مثلثات التقديس. لأنك قبل الكل لم تزل أيها الآب ولك ابنك نظيرك في عدم الابتداء. وبما أنك حامل روح الحياة المساوي لك في الكرامة توضح أن الثالوث بلا انفصال. أيتها البتول الكلي قدسها أم الإله ويا معايني الكلمة وخدامه. يا جميع مصافي الأنبياء والشهداء بما أن لكم الحياة الخالدة تشفعوا من أجل الكل بغير انقطاع فإننا كلنا في الشدائد واقعون. حتى إذا نجونا من ضلالات الخبيث نصرخ بتسبيح الملائكة قائلين قدوس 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 يا مثلث التقديس يا رب ارحمنا وخلصنا آمين. أؤمن بإله واحد آب ضابط الكل خالق السماء والأرض كل ما يرى وما لا يرى وبرب واحد يسوع المسيح ابن الله الوحيد المولود من الآب قبل كل الدهور نورا من نور إله حق من إله حق مولود غير مخلوق مساوي للآب في الجوهر الذي به كان كل شيء الذي من أجلنا نحن البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس ومن مريم العذراء وتأنس وصلب عنا على عهد بيلاطس البنطي وتألم وقبر وقام في اليوم الثالث على ما في الكتب وصعد إلى السماء وجلس عن يمين الآب وأيضا يأتي بمجد ليدين الأحياء والأموات الذي لا فناء لملكه وبالروح القدس الرب المحيي المنبثق من الآب الذي هو مع الآب والابن مسجود له وممجد الناطق بالأنبياء وبكنيسة واحدة جامعة مقدسة رسولية
وأعترف بمعمودية واحدة لمغفرة الخطايا، وأترجى قيامة الموتى والحياة في الدهر الآتي. أيتها السيدة الكلي قدسها والدة الإله، تشفعي بنا نحن الخطايا. أيتها السيدة الكلي قدسها والدة الإله، تشفعي بنا نحن الخطايا. أيتها السيدة الكلي قدسها والدة الإله، تشفعي بنا نحن الخطايا. يا جميع قوات الملائكة السماويين ورؤساء الملائكة القديسين، تشفعوا بنا نحن الخطايا. يا جميع قوات الملائكة السماويين ورؤساء الملائكة القديسين، تشفعوا بنا نحن الخطايا. أيها القديس يوحنا النبي السابق وصابغ ربنا يسوع المسيح، تشفع بنا نحن الخطايا. أيها القديس يوحنا النبي السابق والصابط ربنا يسوع المسيح، تشفع بنا نحن الخطايا. أيها القديسون المشرفون الرسل والأنبياء والشهداء وجميع القديسين، تشفعوا بنا نحن الخطايا. أيها القديسون المشرفون الرسل والأنبياء والشهداء وجميع القديسين، تشفعوا بنا نحن الخطايا. يا بين الأبرار المتوشحين بالله الرعاة ومعلم المسكونة، تشفعوا بنا نحن الخطايا. يا بين الأبرار المتوشحين بالله الرعاة ومعلم المسكونة، تشفعوا بنا نحن الخطايا. أيها القديس نكتاريوس الصانع العجائب، تشفع بنا نحن الخطايا. أيها القديس نكتاريوس الصانع العجائب، تشفع بنا نحن الخطايا. يا قوة الصليب الكريم المحيي الإلهية غير المقهورة التي لا تدرك، لا تخذلنا نحن الخطأ. يا قوة الصليب الكريم المحيي الإلهية غير المقهورة التي لا تدرك، لا تخذلنا نحن الخطأ. يا الله اغفر لنا نحن الخطأ. يا الله اغفر لنا نحن الخطأ. يا الله اغفر لنا نحن الخطأ وارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا يا رب، اغفر خطايانا يا سيد، تجاوز عن سيئاتنا يا قدوس الطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. أنر عيني أيها المسيح الإله لألا أنام إلى الوفاء، لألا يقول عدوي قد قويت عليه. المجد للآب والابن والروح القدس. اللهم كن نصيرا لنفسي، فإني في وسطي فخاخ كثيرة سالك، فأنقذني منها وخلصني أيها الصالح، بما أنك محب للبشر.
الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. لأنه ليس لنا دالة لأجل كثرة خطايانا، فأنت توسلي إلى المولود منك يا كلية الوقار، لأنه رحيم وقادر على خلاصنا الذي قبل أن يتألم من أجلنا. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. كيليسون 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 كيليسون. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. كيليسون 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 كيليسون. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. يا من هي أكرم من الشيروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السيرافيم، التي بغير فساد ولدت كلمة الله، وهي حقا والدة الإله، إياك نعظم باسم رب بارك أيها الأب القديس. بصلوات أبانا القديسين يا رب يسوع المسيح إلهنا، ارحمنا وخلصنا. أمين. يا رب يا رب، يا من أنقذتنا من كل سهم يطير في النهار، نجنا من كل أمر يسلك في الظلمة، وتقبل رفع أيدينا ذبيحة مسائية، وأهلنا نجوز مسافة الليل بلا عيب غير مجربين من المساوئ، وانقذنا من كل اضطراب وجزع يصير لنا من الشياطين، وهب نفوسنا تخشعا وأفكارا وأفكارنا اهتماما للفحص بدينونتك العادلة الرهيبة. سمر أجسادنا بخوفك، وأمت أعضاءنا التي على الأرض، لكي نكون مستنيرين في هدوء النوم أيضا بتأمل أحكامك. أبعد عنا كل تخيل رديء وشهوة ضارة، وأقمنا في وقت الصلاة ثابتين في الإيمان وناجحين في وصاياك، بمسرة وصلاح ابنك الوحيد الذي أنت معه مبارك، ومع روحك الكلي قدسه الصالح المحيي، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. هلموا نسجد ونركع لملكنا وإلهنا، هلموا نسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا، هلموا نسجد ونركع للمسيح، هذا هو ملكنا وإلهنا. ارحمني يا الله بحسب عظيم رحمتك وبحسب كثرة رافتك أمحو مآثمي، اغسلني كثيرا من إثمي ومن خطيئتي، طهرني لأني أنا عارف بإثمي وخطيئتي أمامي في كل حين. إليك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت، لكي تتبرر في أقوالك وتسكو في قضائك. هأنذا بالآثام حبل بي وبالخطايا ولدتني أمي، لأنك قد أحببت الحق وأوضحت لي غوامض حكمتك ومستراتها. تنضحني بالزوفة فأطهر، وتغسلني فأبيض وأكثر من الثلج. تسمعني بهجة وسرورا فتبتهج عظام الذليلة. أعرض بوجهك عن خطاياي وامحو كل مآثمي. قلبا نقيا اخلق في يا الله، وروحا مستقيما جدد في أحشائي. لا تطرحني من أمام وجهك، وروحك القدوس لا تنزحه مني. امنحني بهجة خلاصك، وبروح رئاسي أعضدني، فأعلم الأثم طرقك والكفرة إليك يرجعون. نجني من الدماء يا الله إله خلاصي، فيبتهج لساني بعدلك. يا رب افتح شفتي فيخبر فمي بتسبيحتك، لأنك لو أردت الذبيحة لكنت الآن أعطي، لكنك لا تسر بالمحرقات. فالذبيحة لله روح منسحق، القلب المتخشع والمتواضع لا يرذله الله. أصلح يا رب بمسرتك صهيون، ولتبنى أسوار أورشليم، حينئذ تسر بذبيحة العدل قربانا ومحرقات، حينئذ يقربون على مذبحك العجول. يا رب استمع صلاتي وليدخل عليك صراخي، لا تصرف وجهك عني، أمل إلي أذنك في أي يوم أحزن. استجب لي سريعا يوم أناديك، لأن أيامي قد فنيت كالدخان وعظامي جفت كالوقود. ذويتك العشب ويبس قلبي، لأني سهوت عن أكل خبزي، من صوت أنيني لصق عظمي بلحمي، شابهت قوق البرية، صرت كالبومة في الخربة، تولاني الأرق وأمسيت كالعصفور المعتزل على السطح. أعدائي عيروني طول النهار، والذين كانوا يمدحوني تحالفوا علي،
لأني أكلت الرماد مثل الخبز ومزجت شرابي بدموعي. بداعي غضبك وسخطك فإنك رفعتني ثم طرحتني. أيام كفأت مثل الظل وأنا ذويت مثل العشب. أما أنت يا رب فتبقى إلى الأبد وذكرك إلى جيل فجيل. وستنهض وترأف بسهيون فقد حان أن ترأف بها والمقات قد حضر. لأن عبيدك سر بحجارتها وحن إلى ترابها. وتخشى الأمم اسمك يا رب وكل الملوك مجدك. لأن الرب سيبني سهيون ويظهر فيها بمجده. نظر إلى صلاة المتواضعين ولم يرذل طلبتهم. فليكتب هذا للجيل الآخر والشعب الذي يخلق يسبح الرب. لأنه تطلع من علو قدسه. الرب من السماء على الأرض أشرف ليسمع أنين المحتقلين ويفك أبناء المائتين. لكي يحدث باسم الرب في صهيون وبتسبيحته في أورشليم عند اجتماع الشعوب والملوك جميعا لكي يعبد الرب. قال الشعب بما تبقى له من قوة: اكشف لي يا رب ما تبقى من عمري. لا تقبضني في نصف أيامي فإن سنيك إلى جيل الأجيال. يا رب في البدء أنت أسست الأرض والسماوات هي صنع يديك. هن يفنين وأما أنت فتبقى. وكلهن يبلين كالثوب وتضويهن كالرداء فيتبدلن. أما أنت فتبقى كما أنت وسنوك لن تفنى. أبناء عبيدك يسكنون الأرض وذريتهم تستقيم إلى الأبد. أيها الرب الضابط الكل إله وآبائنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب ونسلهم الصديق، يا صانع السماء والأرض وكل عالمهما، يا من قيدت البحر بكلمة أمرك، يا من قفلت اللجة وختمتها باسمك المرهوب المجيد، يا من يرهب الكل ويرتعد من وجه قدرته، لأن عظيم جلال مجدك لا يحتمل، وسخطك بالوعيد على الخطأ لا قوام له، ورحمة موعدك لا تحصى ولا يستقصى أثرها، لأنك أنت الرب العلي المتحنن، الطويل الأنام والجزيل الرحمة والتواب على مساوئ الناس. أنت يا رب على حسب كثرة صلاحك وعدت بالتوبة والغفران للمخطئين إليك، وبكثرة رافاتك حددت توبة للخطأة للخلاص. فأنت أيها الرب إله القوات لم تضع التوبة للصديقين لإبراهيم وإسحاق ويعقوب الذين لم يخطئوا إليك، بل وضعت التوبة لي أنا الخاطئ. فإني قد أخطأت أكثر من عدد رمل البحر، قد تكاثرت آثامي يا رب، قد تكاثرت آثامي، ولست أنا بأهل أن أتفرس وأنظر علو السماء من كثرة ظلمي. وأنا منحن بكثرة قيود الحديد لئلا أرفع رأسي، وليست لي راحة لأني أغضبت غضبك والشر أمامك صنعت، إذ لم أصنع مشيئتك ولا حفظت أوامرك. فالآن أحني ركبة قلبي مبتهلا إلى صلاحك. أخطأت يا رب وأخطأت وبآثامي أنا عارف، لكنني أسألك متضرعا اغفر لي يا رب اغفر لي، ولا تهلكني بآثامي ولا إلى الأبد تحقد علي حافظا علي شروري، ولا تسجني في أسافل الأرض، لأنك أنت هو الله إله التائبين، وفي توضح كل صلاحك لأني أنا غير مستحق، فتخلصني على حسب كثرة رحمتك، وأسبح كل حين جميع أيام حياتي، لأن إياك تسبح كل قوات السماوات، ولك المجد إلى دهر الداهرين. آمين. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. أيها الثالث القدوس ارحمنا يا رب اغفر خطايانا. يا سيد تجاوز عن سيئاتنا يا قدوس الطلع واشفي أمراضنا. من أجل اسمك يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس
الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الأب والابن والروح القدوس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. ارحمنا يا رب ارحمنا، لأننا متحيرون عن كل جواب، فهذا التضرع نقدمه لك نحن الخطأ أيها السيد، فارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس. ارحمنا يا رب لأننا عليك اتكلنا، فلا تسخط علينا جدا ولا تذكر آثامنا، لكن انظر الآن بما أنك المتحنن وأنقذنا من أعدائنا، لأنك أنت إلهنا ونحن شعبك وكلنا صنع يديك وباسمك ندعى، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. افتح لنا باب التحنن يا والدة الإله المباركة، فإننا باتكالنا عليك لا نخيب، وبك ننجو من كل الشدائد، لأنك أنت خلاص لجنس المسيحيين. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. يا من هي أكرم من الشيروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السيرافيم، التي بغير فساد ولدت كلمة الله، حقا إنك والدة الإله إياك نعظم. باسم الرب بارك أيها الأب القديس. بصلوات أبانا القديسين أيها الرب يسوع المسيح إلهنا، ارحمنا وخلصنا أمين. أيها السيد الإله الآب ضابط الكل والرب الابن الوحيد يسوع المسيح والروح القدس، اللاهوت الواحد والقوة الواحدة، ارحمني أنا الخاطئ، وبأحكام تعرفها خلصني أنا عبدك غير المستحق، فإنك مبارك إلى دهر الداهرين أمين. هلموا نسجد ونركع لملكنا وإلهنا، هلموا نسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا، هلموا نسجد ونركع للمسيح هذا هو ملكنا وإلهنا. اللهم بادر إلى معونتي، يا رب أسرع إلى إغاثتي، ليخزى ويخجل الذين يلتمسون نفسي، ليرتد إلى الوراء ويخزى الذين يبتغون لي الشر، ليرجع في الحال ويخزى القائلون لي نعما نعما، ليفرح ويبتهج بك جميع الذين يبتغونك يا الله، وليقل في كل حين محبو خلاصك، ليتعظم الرب. أما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومنقذي يا رب، فلا تبطئ. يا رب استمع إلى صلاتي وأنصت بحقك إلى طلبتي، استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، لأنه لن يتسكى قدامك حي، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأذل إلى الأرض حياتي، وأجلسني في الظلمة مثل موت الدهر، وأضجر علي روحي واضطرب في قلبي، تذكرت الأيام القديمة وهذثت في كل أعمالك وتأملت في صنائع يديك، بسطت يدي إليك نفسي أمامك كأرض مجدبة، أسرع فاستجب لي يا رب، فقد فنيت روحي، لا تصرف وجهك عني فأشابه الهابطين في الجب، اجعلني في الغداة مستمعا لرحمتك، فإني عليك توكلت، عارفني يا رب الطريق التي أسلك فيها، لأني إليك رفعت نفسي، أنقذني من أعدائي يا رب لأني لجأت إليك، علمني أن أعمل رضاك لأنك أنت هو إلهي، روحك الصالح يهديني في أرض مستقيمة، من أجل اسمك يا رب تحييني، بعدلك تخرج من الضيق نفسي، وبرحمتك تستأصل أعدائي وتهلك كل الذين يحزنون نفسي، لأني أنا عبدك. المجد لله في العلى وعلى الأرض السلام، وفي الناس المسرة، نسبحك نباركك، نسجد لك نمجدك نشكرك لأجل عظيم جلال مجدك. أيها الرب الملك، الإله السماوي الآب الضابط الكل، أيها الرب الابن الوحيد يسوع المسيح
ويا أيها الروح القدس، أيها الرب الإله، يا حمل الله، يا ابن الآب، يا رافع خطيئة العالم ارحمنا، يا رافع خطايا العالم تقبل تضرعنا أيها الجالس عن يمين الآب وارحمنا، لأنك أنت وحدك قدوس، أنت وحدك الرب يسوع المسيح في مجد الله الآب، أمين. في كل يوم أباركك وأسبح اسمك إلى الأبد وإلى أبد الأبد. يا رب ملجأ كنت لنا في جيل وجيل، أنا قلت يا رب ارحمني واشفي نفسي لأني قد أخطأت إليك. يا رب إليك لجأت، فعلمني أن أعمل رضاك، لأنك أنت هو إلهي، لأن من قبلك هي عين الحياة، وبنورك نعاين النور. فابسط رحمتك على الذين يعرفونك. أهلنا يا رب أن نحفظ في هذه الليلة بغير خطيئة. مبارك أنت يا رب إله أبائنا، مسبح وممجد اسمك إلى الأبد وإلى أبد الأبد، أمين. لتكن يا رب رحمتك علينا كمثل اتكالنا عليك. مبارك أنت يا رب علمني وصاياك. مبارك أنت يا سيد فهمني حقوقك. مبارك أنت يا قدوس أنرني بعدلك. يا رب رحمتك إلى الأبد وعن أعمال يديك لا تعرض. لك ينبغي المديح، لك يليق التسبيح، لك يجب المجد أيها الآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، أمين. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، أمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا يا رب، اغفر خطايانا. يا سيد تجاوز عن سيئاتنا. يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، أمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكون مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة، لكن نجنا من الشرير. لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدوس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. يا رب القوات كن معنا، فإنه ليس لنا في الأحزان معين سواك. يا رب القوات ارحمنا. سبح الله في قدسه، سبحوا في فلك في الأحزان معين سواك. يا رب القوات ارحمنا. سبحوا على مقدرتي، سبحوا بحسب كثرة عظمتي. يا رب القوات كن معنا، فإنه ليس لنا في الأحزان معين سوى. سبحوا بالمزمار والقيثارة. يا رب القوات كن معنا، فإنه
ليس لنا في الأحزان معين سواك يا رب القوات ارحمنا. سبحوا بالطبل والمصاح، سبحوا بالأوتار وآلات الطرب. يا رب القوات كن معنا، فإنه ليس لنا في الأحزان معين سواك. يا رب القوات ارحمنا. سبحوه بنغمات الصنوج، سبحوه بصنوج التليل، كلنا سما فلتسبح الرب. يا رب القوات كن معنا، فإنه ليس لنا في الأحزان معين سواك. سبحوا الله في قديسين، سبحوه في فلك قوته. يا رب القوات كن معنا، فإنه ليس لنا في الأحزان معين سواك. يا رب القوات ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس. يا رب، لو لم يكن قديسوك شفعاء لنا وصلاحك متشفقا علينا، فكيف كنا نتجاسر أن نسبحك يا مخلص، يا من تباركه الملائكة بغير فتور؟ فيا أيها العارف مكنونات القلوب، أشفق على نفوسنا الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. كثيرا تكاثرت الذنوب يا والدة الإله، فإليك لجأت يا نقية طالبا الخلاص، فافتقدي نفس الضعيفة وتشفعي إلى ابنك وإلهنا أن يعطيني غفران المساوئ التي فعلتها، أيتها المباركة وحدك. يا والدة الإله الكلية القدسة، لا تتخلي عني طيلة عمري، ولا تسلمي ما ياتي بشريا، بل أنت عضو ديني وارحميني. عليك وضعت كل رجائي تحت سيرك.
ارحم يا رب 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 ارحم. كيري ليسون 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 كيري ليسون. يا رب ارحم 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 يا رب ارحم. كيري ليسون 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 كيري ليسون. يا من في كل وقت وفي كل ساعة في السماء وعلى الأرض مسجود له وممجد المسيح الإله الطويل الأنال كثير الرحمة الجزيل التحنن الذي يحب الصديقين ويرحم الخطأ الداعي الكل إلى الخلاص بموعد الخيرات المنتظرة. أنت يا رب تقبل منا في هذه الساعة طلباتنا وسهل حياتنا إلى عمل وصاياك. قدس أرواحنا طهر أجسادنا قوم أفكارنا نقنياتنا نجنا من كل حزن وشر ووجع أحطنا بملائكتك القديسين حتى إذا كنا بمعسكرهم محفوظين ومرشدين نصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك الذي لا يدنى منه فإنك مبارك إلى الأبد آمين. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل وان وعلى دهر الدهرين آمين. يا من هي أكرم من الشيروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السيرافيم يا من هي بغير فساد ولدت كلمة الله حقا إنك والدة الإله إياك نعظم. بسم الرب بارك أيها الأب القديس. ليترأف الله علينا ويباركنا ويضئ بوجهه علينا ويرحمنا. أيها الرب وسيد حياتي أعتقني من روح البطالة والفضول وحب الرئاسة والكلام الباطل وأنعم علي أنا عبدك الخاطئ بروح العفة واتضاع الفكر والصبر والمحبة. نعم يا ملكي وإلهي هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي وأن لا أدين إخوتي فإنك مبارك إلى الأبد. نعم يا ملكي وإلهي هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي وأن لا أدين إخوتي فإنك مبارك إلى الأبد آمين. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين آمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا يا رب اغفر خطايانا يا سيد تجاوز عن سيئاتنا يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الدهرين أمين. أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكون مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري يعطنا اليوم واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير. لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين آمين. يا رب ارحم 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 يا رب ارحم. أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا. أيتها السيدة الطاهرة العذراء النقية عروس الله العادمة العيب البريئة من الدنس يا من بمولدك المعجز اتحد كلمة الله بالبشر وطبيعتنا المقصاة قرنتها بالسماويين يا رجاء من ليس لهم رجاء سواك وحدك يا من هي معونة للمحاربين ونصرة مستعدة للمسارعين إليها يا ملجأ كل المسيحيين لا تردليني أنا الخاطئ المتدنس بقبح الأفكار والأقوال والأفعال بجملة ذاتي والصائر بالعزم الخامل عبدا للذات العمر لكن بما أنك أم للإله المحب البشر تحنني بتعطف علي أنا عبدك المفرط الخاطئ واقبلي من شفتي الدنيستين ما أقدمه إليك من الابتهال وبالدالة الوالدية التي لك نحو ابنك ربنا وسيدنا تهلي إليه لكي يفتح لي جوانح محبة البشر وتحننه وخيريته ويتجاوز عن هفوات التي لا تحصى ويردني إلى التوبة ويجعلني لوصاياه حافظا وفاعلا مختبرا. واحضري عندي دائما أيتها الرحيمة الشفوقة الوادة الخير والصلاح. أما في هذا العمر الحاضر فبحرارة الشفاعة والمعونة امنعي عني طوارق المعاندين الرديئة وارشديني إلى الخلاص. وأما في وقت خروج نفس الشقية فاحدق بي واقصي عني قتام منظر الشياطين الأشرار. وأما في يوم الدينونة الرهيب
فناجيني من العقوبات المؤبدة، وجعليني وارثا لشرف ومجد ابنك وإلهنا المتعذر وصفه، الذي أفوز به بوساطتك ونصرتك أيتها الفائقة القداسة والدة الإله سيدتي، بنعمة ورافة ابنك الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، ومحبتي للبشر الذي ينبغي له كل مجد وإكرام وسجود، مع أبيه الذي لا ابتداء له وروحه الكلي قدسه الصالح والمحي الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. وأعطنا أيها السيد إذ نحن منطلقون إلى النوم راحة نفس وجسد، واحفظنا من رقاد الخطيئة المدلهم ومن كل التذاذ شهوات الظلام الليلية. سكن جماح الأهواء، أطفئ سهام الشرير المحماة الثائرة علينا بغش، بطل شغب أجسادنا وارقد كل معقولنا الأرضي الهيولاني، وامنحنا يا الله عقلا ساهرا وفكرا طاهرا وقلبا مستيقظا ونوما خفيفا خاليا من كل تخيل شيطاني، وأنهضنا في وقت الصلاة ثابتين في وصاياك ومالكين على الدوام في ذواتنا ذكر أحكامك، وهب لنا أقوال تمجيدك طول الليل لنسبح ونبارك ونمجد اسمك الكلي الإكرام العظيم البهاء، أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، أمين. أيتها المجيدة المباركة والدة الإله الدائمة البتولية، قدمي صلاتنا إلى ابنك وإلهنا متوسلة إليه لكي يخلص بك نفوسنا. الآب رجائي والابن ملجئي والروح القدس وقائي، أيها الثالوث القدوس المجد لك. عليك وضعت كل رجائي يا والدة الإله، فاحفظيني تحت ستر وقايتك، إن البرايا بأسرها تفرح بك يا ممتلئة نعمة محافل الملائكة وأجناس البشر، أيتها الهيكل المتقدس والفردوس الناطق فخر البتولية التي منها تجسد الإله وصار طفلا وهو إلهنا قبل الدهور، لأنه صنع مستودعك عرشا وجعل بطنك أرحب من السماوات، لذلك يا ممتلئة نعمة تفرح بك كل البرايا وتمجدك. أيها الملاك القديس الملازم نفس الشقية والمصاحب حياة الذليلة، لا تهملني أنا الخاطئ ولا تبتعد عني بسبب إسرافي، ولا تعطي فرصة للشيطان الشرير أن يسود باقتداره على جسدي هذا المائت، بل أمسك بيد الشقية المسترخية واهدني إلى طريق الخلاص. نعم يا ملاك الله القديس الحافظ والساتر نفس الشقية وجسدي، سامحني بكل ما أحزنتك به جميع أيام حياتي، ولئن كنت قد أخطأت في نهار اليوم فكن أنت ساترا لي في هذه الليلة، واحفظني من جميع حيل المعاند لكي لا أسخط الله بخطيئة من الخطايا، وتشفع من أجلي إلى الرب ليثبتني في خوفه وليوضحني لخيريته عبدا مستحقا، أمين. السلام لجميعكم ولروحك، لنحن رؤوسنا للرب لك يا رب. أيها السيد الجزيل الرحمة الرب يسوع المسيح إلهنا، أنت بشفاعة أمك القديسة سيدتنا والدة الإله كلية الطهارة البرية من كل عين، بقوة الصليب الكريم المحيي، بنعمة القبر المقدس القابل الحياة، طلبات القوات السماوية العقلية الإلهية العديمة الأجساد، تضرعات النبي الكريم السابق المجيد يوحنا المعمدان، والقديسين المشرفين الرسل الكلي مديحهم، وأبينا الجليل في القديسين نكتاريوس أسقف المدن الخمس شفيع هذا الدير المقدس، والقديسين المجدين الشهداء الحسني الظفر، وأبائنا المتوشحين بالله، والقديسين الصديقين جدين المسيح إله يوكيم وحنم، وأبينا الجليل في القديسين نيكيفوروس باتريارك القسطنطينية الذي نقيم تذكارا لنقل رفاته المقدسة، وجميع قديسيك، اجعل طلباتنا مقبولة، وهب لنا غفران زلاتنا، واسترنا بستر جناحيك، واطرد عنا كل عدو ومحارب، وسلم حياتنا يا رب وارحمنا، وارحم عالمك، وخلص نفوسنا بما أنك صالح ومحب للبشر، اغفر لي أيها الإخوة.
الله يغفر لك أيها الأب القديس. نصلي من أجل سلام العالم، من أجل المسيحيين الحسني لعبادة الأرثوذكسيين، يا رب ارحم. من أجل أبينا وبطريركنا ثيوفيلوس ورئيس كهنتنا خريستوفوروس وكل إخوتنا في المسيح، من أجل ملوكنا المحفوظين من الله وكل بلاطهم وجنودهم ومؤازرتهم في كل عمل صالح، يا رب ارحم. من أجل المتخلفين عنا من آبائنا وإخوتنا، من أجل الذين يبغضوننا والذين يحبوننا، يا رب ارحم. من أجل الذين يخدموننا والذين يرحموننا، من أجل الذين أوصونا نحن غير المستحقين أن نصلي من أجلهم، يا رب ارحم. من أجل عتق الأسرى ونجاتهم، من أجل المسافرين حسنا في البحر والبر والجو، يا رب ارحم. من أجل المطروحين في الأمراض، ونصلي أيضا من أجل خصب الأرض بالثمار، يا رب ارحم. ومن أجل نفوس جميع المسيحيين الأرثوذكسيين، لنغبط الملوك الحسني العبادة ورؤساء الكهنة ذوي الرأي المستقيم، يا رب ارحم. والذين شيدوا هذا الدير المقدس، والدينا ومعلمينا وجميع المنتقلين من آبائنا وإخوتنا الأرثوذكسيين الثاوين على حسن العبادة ها هنا وفي كل مكان، فلنقل من أجلهم، يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. اغفر يا رب للذين يبغضوننا والذين يظلموننا، وعامل بالخير الذين يعملون الخير، وامنح إخوتنا المختصين بنا كل ما يطلبونه لخلاصهم وحياة أبدية، وتعاهد الذين في الأمراض وامنحهم الصحة والشفاء، رافق المسافرين في البر والبحر والجو، وآزر الملك في كل أمر صالح، وعطي الذين يخدموننا ويرحموننا غفران الخطايا، والذين أوصونا نحن غير المستحقين أن نصلي من أجلهم، ارحمهم بحسب عظيم رحمتك. اذكر يا رب الذين سبق رقادهم من آبائنا وإخوتنا، ونيحهم حيث يشرق نور وجهك. اذكر يا رب إخوتنا الأسرى ونجهم من جميع الضيقات. اذكر يا رب الذين يثمرون ويعملون في كنائسك المقدسة، وهبهم كل وسائل الخلاص وحياة أبدية. اذكرنا نحن يا رب، نحن أيضا عبيدك الخطأ الأذلاء غير المستحقين، وأضئ عقولنا بنور معرفتك، واهدنا في سبيل وصاياك بشفاعة أمك الكلية الطهارة سيدتنا والدة الإله الدائمة البتولية مريم وجميع قديسيك، فإنك مبارك إلى دهر الداهرين. آمين. أياتها الصالحة حامي عن كل الملتجئين بإيمان إلى سترك العزيز، لأنه ليس لنا نحن وسيط دائم عند الله في الشدائد والأحزان، سواك يا أم الإله العلي، لأجل ذلك نشتو لك ساجدين.
بصلوات أبائنا القديسين. أيها الرب يسوع المسيح إلهنا ارحمنا وخلصنا. آمين. أثقلوا في القدوس فليحفظ حياتكم أجمعين. آمين. يحفظكم الله. Yeah.
سبحوا الله في قدسين، سبحوا في فلك قوتين. يا رب القوات كن معنا، فإنه ليس لنا في الأحزان معين سواك. يا رب القوات ارحمنا. وهتفت إليك يا ولدي.